تصمت فيها شوية بركة، راهم تتصمت حكاية درج درج ونص، ما تخلوهاش ولا قل حتى من الدرج، فهمت؟ يا دوب تاخو هكا الوحدة باش نطفي عليها انا تو، هاي غليت تو باش نطفي عليها، من بعد نصفيها هكا. هاك باش نصفيها. قصيت لها طريف معدنوس مش برشا، شوية قصبل شوية شبت باش تعطي البنه. عملت طرف اللحم مفروم، شريت محسوب 300 غرام لحم مفروم بقري، والفاح كما العادة شوية كركم فلفل اكحل تابلو كروية سكين جبير ثوم ملح شوية فلفل زينة. هذا في الحشو روا، خاطر انا باش نعملها زعره. لان عملت sauce blanche، عملت فيها حكه crème liquide، وعملت فيها موتزاريلا، وعملت مغرفتين فرينه ايتر حليب، شوية فلفل اكحل وشوية ملح و50 غرام زبدة معاها، فهمت؟ هاي مازالت سخونة والكل باش نعملها خاطر بيزا، انا مانيش باش نعملها بالمرقه والكل. بسم الله. الحشو كيما قلت لكم تابلو كروية ثوم شوية سكنجبير كركم شوية فلفل احمر باش تعطيك ما تجيش باسله معناها صفرة والكل. عملت وشوية ملح، وعملت فيها اقل من ربع نتاع المعدنوس، فهمت؟ وعملت فيها شوية قصبر وشبت وشوية حبق شايح اخضر، فهمت؟ باش نعملها بالصلصه بيضاء. هكا، ومن بعد نسقيها بالصلصه من فوق ونحطها في الكوشة، نخليها تطيب، نغطيها بالطبع بال papier، يا papier l'aluminium ولا كل نتاع الطبخ شو اسمه papier cuisson. اللحم 300 غرام عملت، ما كثرتش، 300 غرام لحم بقري. راهي تجيب ال dinde، تجيب بالصدر نتاع الدجاج، كل قدير وقدره. ولنا هيك كملتها توا باش نسقيها بالصلصه وتغطيها بال papier، اللباخ نتاعها كله يرجع ليها الطيب، ما تخلوهاش تطيب برشا المقرونه راهو كي تحطوها. الله اكبر. هذيك كل بعد تشرب راهي ما تقعدش هكاكا، راه تو كي تطيب تشوفوها كيف تولي. تو باش نحطها في الكوشة. اللي يحب يعمل لها جبن من فوق في الاخر، اللي ما يحبش ما يحبش. وحطيت لها الكوشة على 280 درجه. هاكا تو باش نحشي، نحطها تو في الكوشة، نغطيها ساعة في ال papier، ومن بعد نخليها ما تطيب، بعد نعري الخطا باش تحمر شوية من فوق هكا. مقلوب هكا، نعملو هكا مقلوب هكا. نحطه في الكوشة يرجع ليه هكا البخار نتاعو كله يرجع ليه باش تطيب المقرونه. ومن بعد نحي البابي ما تحطوش على الرصاصة، ديما اقلبوا في الجهة اللي هذيك الفوقانيه مش اللوطانيه. هاي كلنا كي غير خرجتها من الكوشة كل مازال تخسر تبقبق وكل، فهمت؟ نخليها تبرد شوية وبعد باش نوريكم برك، خاطر يلزمها تهفت هي شوية باش تشد بعضها وكل. بسم الله. خاطر يلزمها تبرد شوية باش هكا الصلصه هذيك تعقد وتبدا هي مريقله. هاي المقرونه طايبه ما شاء الله. هايكا ما شاء الله، اغزر العجينة كيفاش طايبه تاع المقرونه، تبرد شوية تجي ما شاء الله عليها. اللحم طايب، هي طايبه، تقعد شوية بركة، تهفت شوية بركة باش تعقد الصلصه نتاعها والكل. ونودكم ولا نشاهيكم ان شاء الله كل عام وانتم حيين بخير، وان شاء الله العالم الاجمع المسلمين ان شاء الله كلهم بخير يا ربي، ان شاء الله يتعاد عليكم بالخير وبالصحه وبالهناء. اول ما نبدا سلطة الروز تعرفوها، تلقاوها في صندوق الوصف. عملت سلطة خضراء بالمايونيز وال betterave وكل شيء، فيها الخيار، فيها السفناريه، فيها صدق الله العظيم يا ربي، الفجل، فيها الخس، فهمت، بطاطا مقلية. عملنا بيتزا للصغيرات، سلطة زاد واحد مبروشه، بسباس وسفناريا وخيار وفجل، وعملنا cordon bleu هكا حمرته شوية المرة هذه، وعملنا سلطة مصموطه، بطاطا وسفناريا وجلبانه ولوبيا، عملتها مصموطه. والسلطة الرز تلقاها في صندوق الوصف، انا عملت لكم قبل انا، فهمت. وان شاء الله صحة وبالشفاء ليكم.